ألا يلا هلي لك نبيك هدم الأصنام وشرع لنا هدي خلي من الشكة. لك الحجة اللي ما لها إلا 3 أيام، ولك المسلمين اللي يلبون في مكة تعز الوطن هذا على راية الإسلام وتكفيه من شر وغدا كل محتكة. ألا يلا هلي لك نبيك هدم الأصنام وشرع لنا هدي بعيد عن الشكة. لك الحجة اللي ما لها غير 5 أيام، ولك المسلمين اللي يلبون في مكة تعز الوطن هذا على راية الإسلام وتكفيه من شر وغدا كل محتكة. سلامي على عمرو النباء سعد بن غنام، سعد من حطه زمانه على الدكة، أمير اللي جاه الطلب والأمور أجسام، ثنى ركبته في الشام ما دور الفكة، راعي مشلح ما يلبس إلا في الأمر الهام، وراعي مجلس قدم الرياجيل ما صكه. سلامي على عطر النبا سعد بن غنام، سعد من حده زمانه على الدكة، أمير الرياح الطلب والأمور أجسام، ثنى ركبته في الشام ما دور الفكة، راعي مشلح ما يلبس إلا في الأمر الهام، وراعي مجلس قدم الرياجيل ما صكه، مضيف اللي قلط فيه من هو 7 عام ومن الثوابه ناير الذيب يفتكه. مضيف اللي قلط فيه من هو 7 عام ومن الثوابه ناير الذيب يفتكه، وشيخ مثل جلال درع وذرى وحزام، وملجان من سبله من الضيم من تكه. هذا اللي صحيح اول ما ينقال فيه شمام يصرف على يمناه طيب وسمن عكه. مضيف اللي قلط فيه من هو 7 عام ومن التوابه ناير الذيب يفتكه، وشيخ مثل جلال ركن وذرى وحزام، وملجأ من صدره من الضيم من تكه. هذا اللي صحيح اول ما ينقال فيه شمام يصرف على يمناه طيب وسمن عكه، طريق الحجاج وبرحب وورط قدام على مجلس المضياف مصفوف مصطكه، وقصر ابو عباس على الطريق العام عليه المواتر دايم الدوم من فكه، مجال الزعيم ما بناها الاستجمام، لو انها الاستجمام ما هي على السكه. طريق الحجاج وورحبوا واربطوا قدام على مجلس مليان مصفوف مصطكه، طريق الحجاج وورحبوا واربطوا قدام على مجلس مليان مصفوف مصطكه، مجالس كريم ما بناها الاستجمام، لو انها الاستجمام ما هي على السكه، بناها الربعه والخطاطير والحكام وبين انحر الحاشم وبين الطرف ذكه. بناها الربعه مجالس زعيم ما بناها الاستجمام، لو انها الاستجمام ما هي على السكه، بناها الربعه والمشايخ والحكام وبين انحر الحاشم وبين الطرف ذكه، من الاغنام الربعه مطوعه الاخصام هلبتكم بالحر ما هي من لكه. من الاغنام الربعه مطوعه الاخصام هلبتكم في الحرب ما هي من لكه. القوم لو اني فيهم امدح 3 اعوام لاقول المدح باقي على كمالته تكه. بقوم لو اني فيهم امدح 3 اعوام لاقول المدح باقي على كمالته تكه. لكن العفو والمعذره والسلام اختام، وصلى الله وسلم على من فتح مكه. سلام.